No, no, I get up. No, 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 I get up. No, no, can't deny it. No, no, السلام عليكم من شر إتيديون، نتمنى تكونوا في صحة جيدة وفي أحوال طيبة إن شاء الله تعالى. نتمنى لكم المزيد من التوفيق والنجاح والتألق في الموسم الدراسي. دونك بعد ما شفنا لا بروميير ريبريزونطاسيون ديال لي كورب concernant UC2T، في هذه لا سيونس هذه on va entamer la représentation des autres courbes وغادي نشوفوا aussi la variation de l'énergie emmagasinée dans le condensateur. Donc suivez-moi jusqu'à la fin de cette séance. دونك بيان سور تو لي سوليسيون غادي نمشيو معاهم بنفس الديمارش. اش كناخذ توجور كناخذ دو دات اسونسييل. كناخذ لا سوليسيون ديالي هو هذا Q de T égale EC facteur de 1 moins exponentielle moins T sur taux. كنحط بيان سور قدامي لا سوليسيون هذه. دونك عندي دو دات اسونسييل قلنا هما A T égale 0 et A T égale l'infini. دونك نعوض لو طون بزيرو تولي عندي Q de T lorsque T égale 0 هي EC facteur de 1 exponentielle moins 0 sur 2 exponentielle 0 هو 1 1 moins 1 هي bien sûr 0 0 fois EC هي 0. donc l'allure غادي يبدا من 0. Q في l'infini bien sûr هنا Q à T égale 0 Q في l'infini voilà اش غتساوي نعوض لو طون بلانفيني نعوض لو طون هنا بلانفيني تولي عندي EC facteur de 1 moins exponentielle moins l'infini sur taux. Donc bien sûr plus l'infini مع هاد الموان اللي كتكون هنا هي موان l'infini exponentielle moins l'infini هو 0. اذا اش بقات لي هنا بقات لي EC في 1 هي EC. دونك لالور غادي يبدا من 0 وغادي يمشي هي بيان سور EC. دونك هذه هي لا فالور دو EC في الانفيني. دونك 0 بيان سور هنا الانفيني. هذا بيان سور ريجيم ترانزيتوار. هذا ريجيم ترانزيتوار كيف ما شفنا بيان سور في لا سوليسيون دو UC de T. هذا ان ريجيم transitoire. La durée ديالو هي 5 طور بين عليها بالديمونستراسيون. دونك هنا هذا بيان سور ريجيم بيرمانون. دونك هنا EC هذه لا فالور دو EC اللي هي بيان سور Q max. نقدر نقول لك بيان سور من لا كورب تروفي لا فالور دو Q max. شنو غدير انت بيان سور غادي لا كورب ديالك لا فالور اللي ولا عندها لا كورب كونستانت هي لا فالور بيان سور ماكسيمال. كندير لا بروجيكسيون مثلا لقيت 2,1 درت لا بروجيكسيون هنا لقيت 2,1 اش غنقول ليه 2,1 فوا 10 على بويسونس موان 6 باش نحولها لكولومب لان عطاني هنا كوباش بالميكرو كولومب. نقدر ملي يقول لي ريدوير بيان سور كيو ماكس يقول لي تروفي سي اش غنقول ليه كيو ماكس هي شناهي هي بيان سور او فوا سي. دونك سي ا كوا ايغال سي بيان سور كيو ماكس سور او. Bien sûr, de cette manière, j'ai calculé bien sûr C. Donc bien sûr, C كنعرفوها في le système international là-bas بالفاراد. Bien sûr, tous les remarques اللي قلناهم في la solution ديال UC بحالهم بحال Q bien sûr. Donc مثلا عطاني la tangente, l'intersection ديال la tangente مع la symptote horizontale, qu'est-ce qu'il donne? Il donne bien sûr taux. Donc هاد l'intersection هنا مع la symptote horizontale رد بالك راه كاين بعض الكلام كتطلع لي من طونجونت هنا كيدير لا بروجيكسيون من الفوق. نو الانترسيكسيون بين لا سامبتوت ولا طونجونت هذه هي طو. هذه هي طو بيان سور بين عليه بالديمونستراسيون ماتيماتيك. دونك بيان سور كيف ما شفنا في لي سيونس اللي فاتوا دونك شفنا بان لينيرجي الكتريك ديبون سوا دو يو سي سوا دو كيو. دونك كتلاحظوا ان لا فارياسيون دو كيو بحال لا فارياسيون دو يو سي. البوان اللي بغيت نوصل ليه هنا هي شناهي هما ان لقينا لي دو كورب كرواسون او كور دو طون في لا شارج. كي لقينا لي كورب ديال يو سي وديال كيو لقيناهم كرواسونت في لا شارج. علاش لقيناهم لي دو كرواسونت؟ حقاش سولون ليكواسيون ديال كيو égale à C fois UC, Q et UC et Q مالهم sont proportionnels. إذا بما أنك لقيتي UC croissante غتلقى Q croissante لأنهم les deux facteurs selon هذه l'équation sont des facteurs proportionnels. Aussi les deux facteurs مع l'énergie électrique sont proportionnels. علاش؟ لأنه قد ما كبرنا UC bien sûr غتكبر EE ولا قد ما كبرنا Q غتكبر EE. Donc si on veut représenter la variation de l'énergie électrique tout simplement غادي يجيني لاكور ديال بحال هكا l'énergie électrique en fonction de temps غادي يكون لاكور بحال هكا داير. دونك لا سامبتوت اوريزونتال هنايا شنو هي هادي؟ هادي هي l'énergie électrique
maximale. Donc باش تكون l'énergie كيف ما قلنا précédemment maximale خاص تكون UC maximale. وشنو هي la valeur maximale ديال UC؟ هي E bien sûr, la force électromotrice du générateur. Donc اللي قلنا هنا E max غنقول هنا UC max و UC max نعوضها ب E. E devient هي 1 sur 2 CE au carré وهي la valeur de l'énergie électrique bien sûr في le régime permanent. Donc شنو هي هذه؟ هذه هي 1 sur 2 CE au carré. Donc عطاني لا طونجونت. supposons عطاني لا طونجونت. هنا واحد تروك بيجاو فيه التلامذ هو انه هنا l'intersection بين لا طونجونت ا تي ايغال 0 وبين لا سامبتوت اوريزونتال هنا هادي سور راه هي طو سور 2 ماشي هي طو. كتكون بيان سور هي طو كتكون l'intersection بين لا سامبتوت اوريزونتال وبين لا طونجونت هي طو الا كنتي كدوي على لا كورب ديال لون دي سوليوشن اللي عندك. عارفين؟ اما الا كان بيان سور عندك لينيرجي لانترسيكسيون راه هي طو سور 2 بيان سور. هادشي تقدر تفيريفي باش بالايكواسيون كارتيزيان اللي كنا دوينا عليها بريسيدامون في لا سوليسيون ديال يو سي بلا ما نعاودو هذاك الشيء دو ميم فاسون. عقل انت بيان سور ان لانترسيكسيون بين لا سامبتوت اوريزونتال وبين لا طونجونت في لا كورب ديال لينيرجي الكتريك راه هي طو سور 2. دونك بيان سور توجور ملي ما كيعطيكش لا طونجونت كيف ما قلنا في لا سيونس اللي فاتت وبغيتي تلقى طو من لا كورب راه كدير كيو مثلا ا تي ايغال طو كتمشي لا سوليسيون. مثلا لقينا لا سوليسيون حنا كيو دو تي ايغال او سي facteur de 1 moins exponentielle moins t sur tau. Donc automatiquement je vais dire tout simplement que dire q à t égale tau égale à EC facteur de 1 exponentielle moins tau sur tau. Je vais نعرفوا la valeur de q lorsque t égale à tau. Donc كيف ما شفنا في la solution de UC donc il y a EC facteur de 1 exponentielle moins 1. Donc حسبنا هذا الشيء هذا هي EC fois 0,63. Donc ce n'est EC, il y a la valeur maximale de la charge. Donc ce n'est il y a 0,63 min Q max bien sûr. Donc il y a 63 min Q max. Donc ce n'est taux, je n'ai la taux bien sûr. Donc la constante du temps taux est le temps, voilà, au bout duquel le condensateur atteint 63% de sa charge maximale. Bien sûr, هذه الديفينيسيون الأولى ديال الطو. عقل عليها مزيان. شنو هي الطو كيف ما قلنا في لاسيونس اللي فاتت؟ سي لو طون au bout duquel le condensateur atteint شحال 63%. مناش؟ من la charge maximale. Bien sûr maintenant, si on veut bien sûr utiliser l'énergie électrique, اش غيكون الديفينيسيون ديال الطو؟ وهذا الشيء bien sûr كيتحط في quelques exercices. l'étudiant bien sûr اللي ما فاهمش de quoi il s'agit راه bien sûr هاد الطو غير بهاد الطو ندوخو انايا. Donc l'énergie électrique à quoi est égal? C'est 1 sur 2 CUC au carré. Bien, maintenant شنو غندير؟ غنعوض UC بلا سوليسيون. اللي خلى bien sûr قلنا EE croissante راه هي ان UC croissante هي ان Q croissante. Bien sûr هادشي كامل في لا شارج. Donc نعوض UC بلا سوليسيون وهادشي bien sûr souvent كيتحط في لي زيكزامان ناسيونال. Donc تولي عندي l'énergie électrique هي 1 sur 2 C ونعوض UC. اش كتساوي UC؟ هي E facteur de 1 moins exponentielle moins T sur tau. بما ان UC au carré غندير هنا E au carré وهنا bien sûr au carré. Bien sûr نعرفوا la valeur de l'énergie électrique lorsque T égale tau نعوض غتولي هي 1 sur 2 CE au carré وقلنا هذه راه هي la valeur de l'énergie maximale هادشي كدوينا عليه. دونك هنا à t égale à tau نعوض لو طون بطو نعوض لو طون bien sûr بطو. Donc هي 1 moins exponentielle moins tau sur tau le tout au carré. Donc تولي عندي هي 1 sur 2 CE au carré facteur de 1 moins exponentielle moins 1 le tout au carré. Donc il y a 1 sur 2 CE au carré facteur de bien sûr شنو هادشي هذا قلنا قبيله هو 0,63. Donc هو 0,63 le tout au carré. اشنا هي هذه bien sûr la valeur maximale ديال l'énergie. هادشي اللي حسبناه غيعطيني هو 0,4 فاش مضروب فهادشي هذا هو l'énergie bien sûr maximale. Donc شنو هي 40% de l'énergie maximale. Donc هذه l'énergie électrique lorsque T égale à tau. Donc شنو هي الدوزيام ديفينيسيون ديال طو؟
رد معايا البال الا قال لي définir taux de point de vue énergétique اش غادي نقول ليه c'est le temps au bout duquel le condensateur atteint 40% de son énergie maximale. Et la raisonnée de la charge, attention, et la raisonnée de la charge, au bout bien sûr de taux, que la charge il y a 63%. Mais là, le raisonnement de l'énergie électrique qui compte bien sûr le condensateur emmagasine 40% de son énergie maximale, de son énergie totale. C'est la raisonnée de l'énergie. Mais la raisonnée de la charge, elle a 63%. Attention, attention, attention à الشيء هذا. نقدر نجي أنا في l'exercice نقول لك par exemple trouver la date lorsque le condensateur emmagasine 52% de son énergie maximale. هاد la valeur اللي لقيناها هنا شنو هي؟ راه هي l'énergie emmagasinée. Donc l'énergie emmagasinée pendant durée bien sûr taux شحال لقيناها 40% de son. Bien sûr هذا هو الديفيرونس بين l'énergie électrique وبين la charge. Il est que l'énergie électrique راك تكون taux هي le temps nécessaire pour que le condensateur emmagasine 40% de son énergie maximale. Il est donné bien sûr le raisonnement de la charge, alors 63% de sa charge maximale. Ou bien sûr هادشي غنعاود نرجع ليه باش ندوي على شي حويجات مهمين. Bien sûr نبقى في نفس l'exemple ونشوف l'écriture ديال l'énergie électrique à T égale taux. نقدر نلعب بشي حويجات اخرين في هاد الديمونستراسيون هادي. مثلا نقدر نمشي هنا نقول l'énergie électrique lorsque T égale à taux هي 1 sur 2 نفس l'expression الأولى CE au carré facteur de 1 moins exponentielle moins T sur taux le tout au carré sauf cette fois-ci je vais dire هنا 1 sur 2 CE au carré facteur de 1 moins exponentielle حنا بغينا l'énergie à T égale taux donc نعوض T باش بالطو طو على طو le tout au carré اش تبقى ليا هي 1 sur 2 CE au carré facteur de 1 moins exponentielle moins 1 le tout au carré. هذا نهبطو لتحت غتولي عندي 1 sur 2 CE au carré facteur de 1 moins 1 sur E le tout au carré. Bien sûr la puissance qui est négative mais غتقلبو هنا غيولي positif 1 sur E l'exponentielle à la puissance 1 راه هو l'exponentielle bien sûr. هذا هبطنا لتحت ولا exponentielle 1. Donc هنا واحد المقام تولي عندي 1 sur 2 CE au carré facteur de E moins 1 sur E le tout au carré. Bien sûr, je peux écrire l'expression de l'énergie électrique à T égale taux de la façon هذه. Donc maintenant, on doit écrire la deuxième définition ديال taux باش ما تنساهاش. Constant du temps, taux est bien sûr la durée nécessaire, voilà, pour que le condensateur emmagasine 40% de son énergie maximale. إذا شحال كي emmagasiner pendant une durée taux qui emmagasine 40%. Bien sûr, في quelques cas, كتكون هاد deuxième définition très importante. علاش؟ Donc عندك exemple. مثلا يقول لي في la question trouver la date où le condensateur perd 52% de son maximum d'énergie. اش بغينا نعرفوا حنا دابا هنا؟ بغينا نعرفوا la date اللي bien sûr le condensateur فيها اش غيكون perdre شحال 52%. Donc غادي نمشي للإكسبرسيون ديالي نقول ليه l'énergie électrique شحال كتساوي هنا l'énergie électrique كتساوي bien sûr 48% de son énergie maximale. علاش قلنا bien sûr هادشي هذا؟ لأن شنو قلت لك في الديفينيسيون lorsque la date T égale à taux كيكون لو كوندنساتور اش emmagasine 40%. اللي كيهمني انا شنو هنا؟ اللي كيهمني في الديفينيسيون انا شحال اوماغازينا شحال هذاك الشيء اللي ستوكا لو كوندنساتور. شنو قلت لك دابا انا هنا؟ قلت لك تروفي لا دات او لو كوندنساتور بيرد اش 50% دو سون ماكسيموم دينيرجي. هذاك الشيء اللي فقد شحال؟ فقد هو 50%. اذا شحال اوماغازين؟ اللي كيهمنا حنا شنو هو؟ اللي كيهمنا هو شحال اوماغازينا لو كوندنساتور. اذا شحال اوماغازينا في هذا لوكا 48%. علاش؟ لان l'énergie dissipée ou bien l'énergie perdue شحال هي 52%. مي في لا ديفينيسيون شنو كيهمنا حنا؟ اللي كيهمنا بيان سور هو l'énergie emmagasinée, l'énergie stockée par le condensateur. اشنو قلت لك انا هنا؟ قلت لك عطيني لا دات ملي يكون لو كوندنساتور بيرد شحال؟ بيرد 50% دو سون ماكسيموم دينيرجي. ولكن حنا اش كيهمنا؟ كيهمنا شحال اوماغازينا بارابور ا سون ماكسيموم d'énergie. إذا غادي يكون شحال اوماغازينا 48% de son énergie
ماكسيمال. عقل على هادشي وهادشي من جناه من لا ديفينيسيون ديال طو. مي بيان سور كيتبيجاو فيهم التلاميذ علاش لانه ما فاهمش لو كونتوني اكزاكت. بيان دونك شنو غادي نقول هنا؟ غادي نقول لينيرجي الكتريك شنو هي 1 sur 2 CUC au carré. اش كتساوي؟ بيان سور كتساوي 48 sur 100 fois l'énergie électrique maximale اللي هي 1 sur 2 CE au carré. ونعوض UC باش نعوض UC بالاكسبرسيون ديالها. ها هي تولي عندي هي 1 sur 2 CE au carré facteur de 1 moins exponentielle moins t sur le tout au carré égale à 48 sur 100 voilà fois 1 sur 2 CE au carré. غادي نمشي ليا هادشي كامل مع هادشي كامل اش يبقى لي هنا 1 moins exponentielle moins t sur le tout au carré égale bien sûr 48 sur 100. Donc bien sûr باش نحيد au carré ندخل الغاسين تولي عندي هي 1 moins exponentielle moins t sur taux. هنا bien sûr الغاسين ديال 48 sur 100. Bien sûr هنا خصني ندير بلوس او موان هادشي bien sûr il est connu في المات. بيان دونك رد معايا البال هنايا خصنا نديرو لو شوا ديال سين واحد. دونك شنو غندير؟ غنعوض لو طون. نعوض لو طون بزيرو. اكسبونونسيال زيرو هو 1 موان 1 هي زيرو. وعوضنا لو طون بلوس لانفيني اكسبونونسيال موان بلوس لانفيني هي اكسبونونسيال موان لانفيني اكسبونونسيال موان لانفيني هي زيرو. زيرو بيان سور 1 موان زيرو هي زيرو. دونك هاد لو تيرم مالو راه il est compris entre 0 et 1. Donc 1 moins exponentielle moins t sur taux محصور بينات بين 0 et 1. Donc غناخد la valeur positive. Donc تولي عندي 1 moins exponentielle moins t sur taux هي الغاسين ديال 48 sur 100. Donc ندير الغروندور هنا ونجيب هذا هنا تولي عندي 1 moins الغاسين ديال 48 sur 100 اش كتساوي exponentielle moins t sur taux. Donc ندخل ln تولي عندي ln ديال 1 moins الغاسين ديال 48 sur 100 اش كتساوي هي moins t sur taux. بيان سور هاد الموا يولي هنا تولي عندي moins ln ديال 1 moins الغاسين ديال 48 sur 100 فوالا. هنا تولي عندي t sur taux. نطلع هاد الطو هنا تولي عندي t لا دات اش كتساوي هي moins taux في ln ديال 1 moins الغاسين ديال 48 sur 100. بيان سور غاسين ها هو هنايا وهذه هي لا دات lorsque bien sûr le condensateur مالو perd 52% de son énergie maximale. دونك من جنا هادشي هذا جنا باننا عارف ليتيديون عارف انه ملي كيقول لي بيرد اشنو كيهمو هو شحال او ماغازينا لو كوندنساتور. اذا شحال او ماغازينا كوندنساتور في هاد لا دات اللي عطاك هو او ماغازينا 48% de son énergie maximale. وبيان سور هذا الانترفال هذا راه عوضنا لو طون بزيرو كما قلنا قبيله اكسبونونسيال زيرو راه هو 1 1 موان 1 راه هي زيرو. دونك لا فالور الاولى اللي هي اصغر قيمه ديال هاد الكروندور كامل شنو هو زيرو. عوضنا لو طون بلوس لانفيني موان مع بلوس لانفيني هي اكسبونونسيال موان لانفيني اكسبونونسيال موان لانفيني هو زيرو. بقات لي اش؟ بقات لي هادشي كامل كيساوي لي بيان سور 1 في البلوس لانفيني. دونك لا فالور الاخرى هي 1. دونك هذا مالو بوزي داكشي حيدنا سين موان احتفظنا غير بالبلوس. وبيان سور لقينا لا دات lorsque le condensateur emmagasine 48% de son maximum d'énergie رغم انه واش قال لي هو لينيرجي بيردو شحال 52%. كندير هنا ديما ملي كيعطيني واحد البورسونتاج كنديرو انا كنحولو لينيرجي اوماغازيني. مثلا قال لي trouver la date où le condensateur perd 60% de son maximum d'énergie. اش غندير هنا؟ غنعوض هذه باش ب 40%. علاش؟ لان بيان سور 60% de cette énergie est disparue. Donc مشات ليه 60% شحال بقات؟ الى اوماغازيني 40%. دونك انا اللي كاين هنا هو داكشي اللي اوماغازينا ما كنمشيش مع البورسونتاج اللي عطاني هو غير بيبياجيني. لو بورسونتاج دوني غير باش يبياجيك انت اش كدير؟ كتمشي للبورسونتاج اوماغازيني وبيان سور كتمشي نفس ديمونستراسيون باش كتلقى لا دات. بيان سور بارفوش كيطلب منك اعطيني لو رابور. مثلا اعطيني لو رابور entre l'énergie électrique lorsque T égale taux et l'énergie électrique lorsque T égale à 5 taux. Bien sûr حنا كنا قبيله لقينا هذه شحال كتساوي لقينا من parmi les expressions ديالها هي 1 sur 2 CE au carré facteur de E moins 1 sur E le tout au carré. هذه à 5 taux يعني l'énergie maximale يعني 1 sur 2 CE au carré. دونك مشى لي هادشي مع هادشي ما تبقى لي هنا بقات لي E moins 1 sur E le tout
au carré كيطلب منك parfois des trucs بحال هكا. دونك انت d'après les connaissances ديالك راك تقدر تجاوب على هذا الشيء هذا tout simplement. كيعطيني parfois l'énergie électrique en fonction de UC au carré ou كيعطيني une fonction linéaire. دونك علاش fonction linéaire؟ دونك هنا la valeur maximale هذه لا كورب حبس هنايا. دونك هنا شنو هي هذه؟ la valeur maximale de l'énergie électrique اللي هي شنو هي؟ اللي هي 1 sur 2 CE au carré. شنو هي هذه؟ la valeur maximale ديال UC. دونك هذه هي UC maximale au carré bien sûr. دونك رد معايا البال. مثلا انت درتي لا بروجيكسيون هنا، هو طلب منك بيان سور في ليكزارسيس تروفي مثلا يو سي ماكس ولا تروفي او. دونك شنو يو سي ماكس؟ هذه هي او بيان سور او كاري. اما نقول يو سي ماكس او كاري ولا او او كاري. اش كدير انت؟ كدير لا بروجيكسيون. سيبوزون مثلا انت لقيتي هنا درتي لا بروجيكسيون لقيتي 16. شنو هي 16؟ غتقول لي يو سي ماكس او كاري اللي هي او او كاري ايكال 16. يعني نورمالمون او اش غتساوي؟ égale la racine de 16 égale bien sûr 4 volts, sachant هو كيعطيني هنا الفولت au carré. bien sûr رد البال على انك راك خدام ب UC au carré ماشي UC. دونك ملي غتبغي تلقى bien sûr la valeur ديال UC ولا ديال E غدير bien sûr la racine. دونك اش كيقول لك من هنا؟ كيقول لك d'après la courbe trouver la valeur de la capacité. اش كتقول ليه؟ توجور كيف ما قلت لكم دير لو ديبار اول حاجه ملي كيعطيك واحد الدغوات كتب بيان سور ليكواسيون ديالها. اش غتقول ليه؟ غتقول ليه او ايكال كا فوا يو سي. علاش؟ لان او اون فونكسيون دو يو سي او كاري مالا سي اون فونكسيون لينيير. شنو هو كا؟ هو الكوفيسيون ديريكتور. كتاخذ بيان سور دو بوين كتلقى كا بيان سور فاسيل باش تلقاها. هذه مالا؟ هذه ايكواسيون ديال لا دغوات ديالك سي اون فونكسيون لينيير. وكتمشي تقلب على ايكواسيون كتشبه ليها من لي كونيسونس ديالك. اش تقول ليه؟ غتقول ليه او هي 1 sur 2 سي يو سي او كاري. علاش؟ في هاد ليكسبرسيون عندك او وعندك يو سي او كاري تقريبا كتشبه ليكواسيون ديال دغوات. اذا اش غتقول ليه؟ دابخي لا كومباريزون شنو هي هادي؟ هذا هو الكويفيسيون ديريكتور. دونك كا هو سي سور 2 وكتلقى لا كاباسيتي تو سامبلومون. بارفوا اش كيعطيك وهذا الشيء بيان سور اللي غنقول لك دابا في جينيراتور بيان سور du courant كيعطيك مثلا l'énergie électrique en fonction de t carré ou كيعطيك une fonction linéaire. premièrement شنو غدير؟ غتكتب l'équation ديال الدروات توجور نفس البرانسيب. غتقول لي l'énergie électrique égale k fois t. k هو الكويفيسيون دايركتور. انت سميه k ولا سميه a ولا بيتا براسك المهم اي سيمبول غير هو اش كيعني ليك فيزيكمون او بيان ماتيماتيكمون كيعني لي لو كويفيسيون ديريكتور. نمشي لي كونيسونس ديالي عندي لينيرجي الكتريك ايكال 1 sur 2 رد معايا البال parmi les expressions Q carré sur C. نجي نحطها هنايا هي Q carré sur C. نجيب السي هنا غتولي عندي هي 1 sur 2 C fois Q au carré. في الجينيراتور دو كورون العقل بار ديال ار سي قلنا بان اي هنا مالها غتكون كونستونت. هادشي سمينا جينيراتور دو كورون. سور لي ستوديون اللي متبعين لي كور ديالي راه عارفين هادشي هذا. دونك ايش كتساوي؟ كيو سور تي. هنا اي كونستونت كيو سور تي. في الجينيراتور دو طونسيون كتكون بوزي اي فاريابل وكنقول دي كيو سور دي تي. دونك كيو اش غتساوي هنا؟ كيو تقول لي استاذ هي اي فوا تي. دونك نعوضها هنا غتولي عندي لينيرجي الكتريك هي 1 sur 2 سي فاش مضروبه في كيو. شنو هي كيو؟ هي اي فوا تي بيسكو او كاري غنقول تي كاري اي او كاري. دونك اش غيولي عندي هنا؟ اي او كاري في 1 غتولي عندي هي بيان سور هي اي او كاري sur 2 سي فوا تي او كاري. فوالا دونك رد معايا البال هنايا كومباري ليا ليكواسيون ديال دغوات مع ليكواسيون تروفي. اش كيبان لك؟ عندك تي كاري لينيرجي الكتريك ها هي. اذا شنو هذا؟ هو الكويفيسيون ديريكتور. دونك لو كويفيسيون ديريكتور اش كيساوي؟ هو اي كاري سور 2 سي. طلب منك سوا اي سوا سي تجبدهم من لاكورب. اذا اما نعطيك سي ونطلب منك تقول لك من لاكورب جبد لي اي ها هي، ولا نعطيك اي ونقول لك من لاكورب جبد لي سي. علاش كيقول لك من لاكورب؟ لانك تو فا اوتيليزي اش؟ لو كويفيسيون ديريكتور. دونك بيان سور تو لي كورب اللي كيعطيك كتصرف بنفس لا ميثود. دونك مثلا يقدر مثلا هو في ليكزارسيس يعطيك هذا لاكورب هذا لينيرجي الكتريك باغ اكزومبل اون فونكسيون مثلا دو كيو او كاري يعطيك اون فونكسيون لينيير. غتقول يا استاذ اول حاجه نكتب ليكواسيون ديال الدروات هي لينيرجي الكتريك ايكال مثلا سميها انت ا مثلا فوا كيو او كاري. علاش درنا بحال هكا؟ لانه اون فونكسيون لينيير. نمشي نقلب على اون فونكسيون كتشبه ليها
بما انه عندك كيو او كاري دونك غتخدم بهاد الاكسبرسيون هادي، غتقول لي لينيرجي مثلا الكتريك شنو هي 1 sur 2 كيو كاري sur سي، ولا نقدر نقول هي 1 sur 2 سي فوا كيو او كاري. اي جو كومبار اونتر لي دو، هادي ليكواسيون ديال الدغوات ياك، وهذه ليكواسيون انت عارفها من الكونتوني، هذا الشيء بيان سور بين يعني بالديمونستراسيون. دونك دابخي لا كومباريزون اش كيبان لنا ان الكويفيسيون ديريكتور راه هو 1 sur 2 سي اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. بلا ميم فاسون بيان سور كيعطيك واحد لا دغوات تكتب ليكواسيون ديالو، تقلب على ايكواسيون كتشبه ليه، وكدير بيان سور ليدونتيفيكاسيون اونتر لي دو ولا لا كومباريزون اونتر لي دو. توجور مع لي كورب وغادي نشوفو بيان سور دابا لي دو courbes restants, moi I de T ou UR de T. Donc, de la même façon, quand la solution d'ILI, I de T, il y a E sur R exponentielle moins T sur taux, la courbe d'ILI, I en fonction de temps, I en fonction de temps. Attendez, I بالملي-ampère ولا بالراس هو الأمبير. Le temps مثلا بالسكوند, la milliseconde, la microseconde. مثلا ياك. Donc, نعوض T بزيرو. à t égale 0 مي غيبدا لا كورب اكسبونونسيال 0 شنو هو 1 1 في هادشي اش بقى ليا هي او سور ار. الا شنو او سور ار هي اي 0 يعني لو كورون ا تي ايغال 0 اللي هي لا فالور ماكسيمال، هذه راه هي اي ماكس. رد بالك اذا ا تي ايغال 0 ملي عوضنا لو طوم 0 بقى ليا اكسبونونسيال 0 هو 1 1 في هادشي. اذا اي اش كتساوي ا تي ايغال 0 كتساوي او على ار. عوض غير خدم بيان سور انت غير بالمات. I, lorsque t égale l'infini, on a dit l'infini, moins plus l'infini, exponentielle moins l'infini, ou 0. 0 va ou 0. Et dans la courbe, il y a une valeur maximale liée E à la R, ou 0 fait plus l'infini. Attendez bien sûr la tangente, donc la tangente à t égale 0, c'est bien sûr, هي طو. بيان سور نقدروا نديمونطري عليها بيان سور بالمات. ما عطانيش لا طونجونت اش كندير؟ كنمشي نعوض في لا سوليسيون. ديما عندي لا سوليسيون انا لي بروبليم، دونك كنقول لي اي ا تي ايغال طو. ما كنصبش لا طونجونت. اتونسيون سيغتان ايتوديون من ما كيعطيش انت لا طونجونت كيمشي رسمو هو، نو ما كنرسموش لا طونجونت. الا ما عطاكش لا طونجونت يعني خصك تخدم بالمات. اي ا تي ايغال طو اش كتساوي؟ هي او سور ار اكسبونونسيال نعوض لو طون. لو طون شنو هو طو في هذه الحاله. عوضنا تي باش بالطو بقات لي هي او سور ار، ما تحفظ حتى حاجه كلشي ديمونطري عليه موان 1. دونك هادي شحال كتساوي 0.37 هادي او على ار. اذا اش كندير انا دابا هنا؟ كنمشي لاكورب ديالي، هو بيان سور في لاكورب ما يكونش قال لي راه ان اي غدا من او على ار، انا اللي خصني نكون عارف هادشي، وانا عاطيني دي فالور. مثلا جيت هنا جيت هاد لا فالور هادي لقيت 0.5 كيس كي ريبريزونت 0.5 راه هي او على ار. إذا اش كندير أنا هنا؟ كنشد 0.5 فاش كنضربها 0.5 فاش كنضربها في 0.37 وكنلقى لا فالور ديالي هذيك هي إي لوغسكو تي إيكالا طو. كنجي نقلب على هنا مثلا جيت لقيت هنا هذه هي 0.37 فوا أو على آر. حتى حاجة ما نحفظها كلشي مبين عليه. لا بروجيكسيون اش غادي نلقى؟ غنلقى طو. علاش؟ لأن هاد 0.37 fois E على R راه هي لا فالور دو I à T égale طو. دونك I à T égale طو شحال لقيناها؟ 0.37 في E على R. مشينا قلبنا عليها شنو هي هذه؟ هذه هي I à T égale طو. دونك ملي غندير لها لا بروجيكسيون غنلقى في لو طون غنلقى بيان سور طو. دونك شنو هي هاد لا فالور هذه؟ راه هي I0 اللي هي I ماكسيمال. إذا نقدر نقول I de T اش كتساوي؟ هي I0 اكسبونونسيال موان T سور طو. دونك هنا ملي وصلنا لهاد ليكسبرسيون هادي اللي هي بيان سور هي هادي، نقدر نطراسي واحد لالوغ اخر ماشي غيبدل لك انت لالوغ دوغ معاه دي مانيير ماتيماتيك. عندي يقدر مثلا هو يدير لي اي سور اي 0 اون فونكسيون دو طون تو سامبلومون. اشنو غندير انا؟ نشد لا سوليسيون اللي لقيت هو هذا اللي ديمونطرين عليه، غنقول هي اي دو تي سور اي 0 اش كتساوي؟ اكسبونونسيال موان تي سور طو. شكون الفاريابل في هادشي كامل؟ بيان سور هي اي. علاش؟ لان هذا كونستونت او كونستونت و ار كونستونت اي 0 كونستونت. اذا الا بغيت نعرف الفارياسيون ديال هذا، دونك الفارياسيون ديال هذا شكون اللي سبابو؟ راه هو بوتي اي ماشي غران اي، لان غران اي راه هي بيان سور كونستونت. دونك غادي نقول اي لوغسكو تي ايغال 0 سور اي 0 اش كتساوي؟ اكسبونونسيال. نعوض هنا اكسبونونسيال موان 0 سور طو. عوضنا تي باش بزيرو شحال لقيناه؟ لقيناه واحد، حقاش اكسبونونسيال 0 هو 1.
Bien, نعوض le temps بلانفيني، غنقول I lorsque t égale l'infini sur I0. واش كتساوي؟ هي exponentielle moins l'infini sur taux. exponentielle moins l'infini هي 0. إذا فورسيمون لا كورب غتلقاه بادي من 1 وغادي يمشي ل 0 في البلوس لانفيني. عطاني لا طونجونت لانترسيكسيون راه هي طو، ما عطانيش اش كندير؟ كنقول اي لوغسكو تي ايغال طو سور اي زيرو. كنمشي للتيرم اللي عندي انا هنا، هذا اش كيساوي؟ راه كيساوي هذا الشيء. اذا كنعوض انا في هذا الشيء اللي بقى لي انا اكسبونونسيال موان طو سور طو. علاش عوضنا تي باش بطو؟ هي شنو هي اكسبونونسيال موان 1 اللي هي شحال؟ 0.37 تو سامبلومون. وهادشي بيان سور اني لوجيك، لحقاش اللي جينا هنا شنو هي هادي؟ هادي هي اي زيرو، جيب هادي هنا غتولي عندي اي على اي زيرو اش كتساوي؟ 0.37. دونك غادي نمشي نقلب عليها هنا مثلا، هادي مثلا هي 0.37. كندير لا بروجيكسيون اش كنلقى؟ كنلقى طو. وبيان سور نفس الشيء كندير مع يو ار. يو ار دو تي اش كتساوي؟ يو ار دو تي لقيناها هي او اكسبونونسيال موان تي سور طو. دونك نفس لا ميثود يو ار دو تي كتساوي او اكسبونونسيال موان تي سور طو. نطراسي لا كورب، مي غنبدا لا كورب هادي يو ار بالفولت ولا بميلي فولت الى اخره تي. دونك نعوض هنا لو طون باش بزيرو، لو طون نعوضو بزيرو. اكسبونونسيال زيرو هو 1. اش بقى لي هنا؟ بقات لي او. باش نعرف ونفهم لا كورب ديالي زي بحال هكاك نعوض بلانفيني. اكسبونونسيال موان بلس لانفيني زيرو. زيرو في او هو زيرو. دونك مشى لي هادشي زيرو. عطاني لا طونجونت لانترسيكسيون بيان سور هي طو. قلنا هاد لانترسيكسيون ديال لا طونجونت مع لاكس دي دات شنو هي طو. بيان سور كيف ما قلنا شنا بالنسبه لليو سي ولا نقدروا نديروها بالنسبه للكيو ولا نقدروا نديروها بالنسبه لاي اي كورب من هادو نقدروا نفيريفيو توجور هذه انها طو. وبيان سور هادشي شناه في يو سي. دونك مثلا يقدر ايتيديون في هاد السيتوياسيون ان لا كورب ديكرواسونت يدوخ. دونك شنو غنديرو هنا؟ غادي ندير ليكواسيون كارتيزيان ديال هذا. شنو هي الفونكسيون هنا؟ هي يو ار. بيان سور لي ستوديون اللي متبعين راه عارفين هادشي هذا. دونك يو ار لا فونكسيون شنو هي؟ غتقول لي هي دي يو ار sur dt à t égale 0, l'équation cartésienne, facteur de t moins 0 plus UR à t égale 0. Bien sûr, بالنسبة للUC حطينا bien sûr l'équation cartésienne ديال المات اللي bien sûr درنا لها projection. Bien sûr les éléments اللي متبعين هذا الشيء عارفينه وفاهمينه. دونك أول حاجة شنو نمشي ندير؟ نمشي ندير dérivé à t égale 0. Donc DUR sur dt à t égale 0. ندير dérivé بعدا هو الأول. هي دي سور دي تي ديال اش؟ ديال او اكسبونونسيال موان تي سور طو. هذا مالو كونستونت. قلنا قبل قلنا كونستونت فوا فاريابل. باش كنديرو الكونستونت كيخرج غتولي عندي هي او دي سور دي تي اكسبونونسيال موان تي سور طو. الديريفي ديال الاكسبونونسيال هو هذا بريم في الاكسبونونسيال نفسه. بيان سور لي زيليمون اللي ما حضروش لي سيونس اللي فاتوا ضروري نشوفوهم. الديريفي ديال الاكسبونونسيال هي موان تي سور طو بريم اكسبونونسيال موان تي سور طو. دونك موان تخرج هنا تي سور طو بقى لي 1 سور طو تولي عندي هي موان او سور طو اكسبونونسيال موان تي سور طو. هادشي دويت عليه اون ديتاي دون مانيير ماتيماتيك في لي سيونس اللي فاتوا. ماتنون بيان سور يلا لقينا دي يو ار سور دي يعني لقينا الديريفي. حنا شنو مطالب منا؟ مطالب منا الديريفي ا تي ايغال 0. دونك دي يو ار سور دي تي لورسكو تي ايغال 0 واش كتساوي؟ نعوض لو طون 0 اكسبونونسيال 0 هو 1 بقات لي هي موان او سور طو. هذا الديريفي ديالي. نمشي دابا نعوض الديريفي هنا نحطو هنا فاش نضرب في تي غتولي عندي يو ار ليكواسيون كارتيزيان اش كتساوي؟ هي موان او سور طو فاش مضروب في تي فوا تي بلوس يو ار ا تي ايغال 0 من لا كورب. يو ار ا تي ايغال 0 اش كتساوي؟ كتساوي او لا كورب دا من او. هذه ليكواسيون كارتيزيان. رد معايا البال هنا عندي لا طونجونت هو هذا لانترسيكسيون بين لا طونجونت مع لاسامبتوت. هنا في هذه الحاله اش كيكون؟ في هذه الحاله بالنسبه لليو ار كيكون لاسامبتوت اوريزونتال هو لاكس دي دات. اذا في كاين تقاطع كاين هنا. هذا شنو هو؟ هذا كيمثل لي لاسامبتوت اوريزونتال. اذا شحال كتساوي اي؟ كتساوي لي بيان سور زيرو. اذا لاسامبتوت اوريزونتال اللي كاينه بيان سور فيه لانترسيكسيون شنو هو؟ هو اي. شحال كتساوي اي هنا؟ كتساوي زيرو. بالنسبه لليو ار لاسامبتوت اوريزونتال اللي هو اي لا فونكسيون ديالو هي زيرو. اي كتساوي زيرو. انه بيان سور كاين انترسيكسيون تقاطع بين لا طونجونت مع لاسامبتوت اوريزونتال اللي هو اي كتساوي زيرو. اذا في هذا البوان هادي
les deux fonctions مالهم sont égaux. يعني l'équation cartésienne ديال la tangente اللي هي هادي اش كتساوي؟ كتساوي y. علاش؟ كاينه اون انترسيكسيون. بيان دونك شحال كتساوي y؟ كتساوي زيرو. دونك هادشي كيساوي ليا زيرو. ندير هادشي هنا يولي بوزيتيف، تولي عندي او ايكال تو سامبلومون هي او سور طو فوا تي. نجيب هاد او هنا غتولي عندي او سور او ايكال تي سور طو. شنو هي او على او؟ هي 1. دونك هي 1 طلع طو هنا، طو في 1 هي طو. دونك تي اش كتساوي؟ هي طو. اذا لا دات دانترسيكسيون شنو هي؟ راه هي بيان سور طو. دونك في هذا المومون وصلنا لافان ديال هاد لا سيونس هادي اللي بيان سور نتمنى تكون مفيده ومفيده جدا لمي ستوديون اللي متبعيني، اللي بيان سور ما كيبخلوش انهم يبارطاجيو لي كور ديالي مع لي زامي ديالهم. لا شين بيان سور تاخذ لا بوزيسيون كيل ميريت. بقات لينا اون سول سيونس في لو سيركوي ار سي. غادي نشوفوا كيلكو تروك ديال ديشارج واللي غتكون اون سيونس كنوعدكم تكون تري تري امبورطونت. سورتو كاين دي تروك كاين في الديشارج ما كاينينش في لا شارج، غادي نوقفوا عليهم بيان سور اون ديتاي. دونك ما تنساوش تبارطاجيو لي فيديو كيما كنقول لكم توجور. فينالمون بيان سور واحد البوان بغيت نوقف عليها اللي هي بوان امبورطون جاوني فيها بليزيور كيسيون كونسيرنون لو روندمون في النوكليير. واش كاين لو روندمون في لو كادر دو ريفيرونس؟ بيان سور كاين لو روندمون. علاش؟ لانه يقدر يطلب منك تحسب لو روندمون في نيمبورت كيل سيتوياسيون. يقدر مثلا انا هنا نجي نقول كالكول لو روندمون ديال اش؟ ديال واحد الكوندنساتور بوندون اون دوري دوني. دونك لو روندمون راه نتوما شفتوه دي لو ترون كومان. دونك لو روندمون توجور شنو هو البرانسيب ديالو؟ راه سامبل. مثلا في النوكليير شنو درنا؟ قلنا بانه عندي اون انرجي نوكليير وعندي اون انرجي الكتريك. لينيرجي نوكليير بيان سور هي لينيرجي توتال ديال واحد ديال لا ديزانتيغراسيون ديال واحد النوايو. متفقين؟ دونك عندي واحد لا سوم ديال نوايو كيديزانتيغريو كيعطيني واحد الانرجي توتال. الا كانت بيان سور انرجي ديال ان سول نوايو، لينيرجي ديزانتيغري ديال ان سول نوايو بيان سور راه كندوي على انرجي دو ديزانتيغراسيون. الا كانت لينيرجي دو ديزانتيغراسيون دو بلوزيور نوايو كنسميها انرجي نوكليير باغ اكزومبل. شدينا هاد الانرجي نوكليير شنو هي؟ هي الانرجي توتال. بيان سور او نيفو اندستريال كنشدوا هاد الانرجي توتال كنحولوها لانرجي الكتريك. اذا شنو هو لو روندمون؟ هو الانرجي الكتريك ريزولطون بيان سور في لا فاز فينال ديال البروسيس اندستريال على الانرجي نوكليير. اذا الانرجي الكتريك على الانرجي توتال اللي هي الانرجي نوكليير تو سامبلومون. ما كاينش شي حاجه اللي هي ديفيسيل. دونك بيان سور باقي نفكر لا كيسيون اللي عطيتكم على لا ريبريزونطاسيون ديال دي يو ار سور دي تي اون فونكسيون دو يو ار. دونك في لا سيونس بروشين غادي نجاوبوا على هاد لا كيسيون. سور خصكم تشوفوا يو ار كومون اي سو كومبورت في الديشارج. شنو يو ار في لا شارج؟ كي لقيناها ديكرواسونت يعني كومبريز اونتر 0 اي او. لا فالور ماكسيمال ديال يو ار في لا شارج هي او، لا فالور مينيمال ديالو هي 0. غادي نشوفوا يو ار كيفاش كيتصرف في الديشارج وغنفهموا بيان سور لا لور ديال دي يو ار سور دي تي اون فونكسيون. غادي نفهموا بيان سور لا كورب ديال دي يو ار سور دي تي اون فونكسيون دو يو ار كومون اي سو كومبورت. خصني نجمع بين لا شارج وبيان سور بين ديشارج. كيستيون اخر غادي نزيدوا هاد في لا فان ديال هاد لا سيونس وغادي نجاوبوا عليه حتى هو في لا ديرنيير سيونس اللي هي السيونس بروشين ان شاء الله. هو علاش بيان سور ملي كان عندي لا ريبريزونطاسيون ديال لينيرجي الكتريك اون فونكسيون دو طون لانترسيكسيون بين لا تونجونت ولا سامبل اوريزونتال قلنا ماشي هي طو، هي طو سور 2. دونك هذا اوتر كيستيون حتى هو جاوبوني عليه في لي كومونتير وغادي بيان سور نشوفوا لي ريبونس ديال لي دو كيستيون في لا سيونس بروشين. دونك ماتنون نخليكم على المحبه دائما. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.